فضلا وليس أمرا، ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا تنسوا الاشتراك في قناتنا. نقول على فوضوي بن داود، حياة غبينة رانا فيها، تعجبكم يقولوا لنا صبروا زيدوا عام ولا أكثر. حسبي الله ونعم الوكيل، ربي يجيب الخير ويفرج جميع. واه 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 مين يفوتوا الليلة؟ واه هالسلطات هذه والي هذا مين يجيب لنا هذه الجو هنا؟ شو كي خلاونا الليلة هذه؟ الدفاع، الطوبه، خلاك مسينا الغبرة، الجاري بالعيد، الماء مقطوع. هاو بدونا الحق، بدونا يقصدونا خير. ها شوف هذيك هذا وين باتوا الليلة؟ وين بات؟ الزبل ما خلاهم يفوت، هو واش كان شنو ما عندهم يفوت. شوف المزرعة، شوف ولادنا وين راهم بايتين الليلة؟ هاو يهدونا كاع ولا يخلونا كاع. هو جاي هنايا لا امير يهدر، لا شاف داير اصبح هرب، لا ولولي هذا وراه، ولولي هذا وراه. مكان ما فيه، مكان رئيس، مكان حيه، مكان. واحنا عباد يدونا كلنا الحبس ولا نموت ولا نغبينا. الا انا بيتي مع الهواج، انا ما يسواش كاع ماش بني ادم حاسبينا. لا ما حشمان. فضلا وليس أمرا، ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة.